لو بتدور على أفضل منصة لبيع وشراء العملات الرقمية، أو لو كنت مبتدئ في التداول وبتبحث عن منصة تساعدك في إنك تنجح في البداية في التداول كمبتدئ، فعايز أقولك إن كل المواصفات دي موجودة في منصة بي واي دي فاي. خليني أقولك إن عدد مستخدمين منصة بي واي دي فاي دلوقتي وصل إلى مليون مستخدم حول العالم. المنصة بتتمتع بمصداقية عالية جدا، وده اللي هثبته لحضرتك في بداية الفيديو. هنعمل إثبات سحب للرصيد المتاح ليا داخل الموقع قبل ما نشرح أي حاجة عن الموقع. المنصة يا شباب بتوصل لتداول يومي ما بين ال 500 مليون دولار وال 600 مليون دولار، وده بناء على كوين ماركت كاب وكوين جيك. وكمان المميز في المنصة يا شباب ان هي بتدعم اللغة العربية، وده اللي بيخلي ان احنا عندنا فرصة كبيرة جدا لفهم المنصة بسرعة وللربح منها بكل سهولة. كمان البونص اللي بتعمله المنصة باستمرار حاجة رهيبة جدا يا شباب، بيوصل احيانا ل 8100 دولار. كمان تقدر تستخدم المنصة عن طريق متصفح الويب بتاعك او عن طريق جهاز الاندرويد او الايفون. يعني باختصار المنصة متوفرة على الأندرويد والآيفون، وكمان متوفرة على المتصفحات، فما فيش أسهل من كده طريقة استخدام. طب ليه نستخدم منصة بي واي دي فاي تحديدا يا شباب؟ أولا لأن كوين جيكو صنفتها بأنها من أفضل 10 منصات مركزية موجودة في سوق كريبتو، بالإضافة كمان لفوربس اللي صنفتها تقريبا نفس التصنيف، وده اللي خلى المنصة تكتسب سمعة كويسة في فترة قليلة. كمان المنصة بتقدم لك أكتر من منتج أو أكتر من خدمة كمستخدم، سواء كنت بتستخدم التداول العادي السبوت أو الفيوتشر أو العقود الآجلة أو العقود الدائمة أو غيره. وطبعا الناس اللي بتستخدم الفيوتشر فاهمين الموضوع ده وفاهمين الكلام ده كويس. كمان المنصة بتدعم أكتر من 600 عملة رقمية يا شباب، وده طبعا شيء جميل جدا إنك تقدر تستخدم التداول على كل عملاتك أو كل العملات اللي حضرتك بتمتلكها في نفس الوقت وفي نفس المنصة. ده غير يا شباب إن الدعم الخاص بالمنصة مميز جدا، سرعة في الرد وحل المشاكل. يعني على مدار ال 24 ساعة تقدر تتواصل معاهم ويردوا عليك في نفس الوقت ويحلوا لك مشكلتك، ولو عندك أي خطوات أو إرشادات هم هيقولوها لك. يعني باختصار المنصة بتسهل عليك كل حاجة، بتسهل عليك الاستخدام. كمان المنصة حاليا مهتمة جدا بالوطن العربي يا شباب، فعشان كده بتقدم لك مكافآت بتوصل إلى 8100 دولار. فلو أنت مهتم بالنوع ده من الربح من الإنترنت، فهسيب لك رابط المنصة موجود في الديسكريبشن أو في أول تعليق. ونصيحة ابدأ سجل دلوقتي، لأن الفرص اللي جاية من المنصة أكتر من اللي عدت، والمفاجآت كتيرة جدا على المنصة الجميلة دي. وقبل أي حاجة يا شباب، وقبل ما نبدأ في شرح المنصة بالتفصيل، هنعمل مع بعض إثبات سحب للرصيد اللي أنا قدرت أحصل عليه داخل المنصة من العمل عليها في فترة صغيرة جدا علشان نثبت مصداقية الموقع. فيلا بينا في البداية نعمل إثبات السحب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا شباب؟ أنا أخوكم أحمد حمزاوي، ودي قناة نت بروفيت، قناة متخصصة في شروحات مواقع الربح من الإنترنت والتسويق بالعمولة. علشان كده فضلا وليس أمرا، لو حضرتك مهتم بالمجال يا ريت تشرفنا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد. ولو عجبتك المنصة اللي معانا النهاردة واستفدت من الشرح، يا ريت تدعمنا بلايك وشير علشان الفيديو يوصل لغيرك ويستفيد. في البدايه يا شباب زي ما قلنا هنبدا باثبات السحب. هنعمل عمليه سحب للرصيد الموجود داخل المنصه. دلوقتي علشان نبدا نسحب الرصيد اللي موجود على الموقع يا شباب، هنقف على اسيتس من هنا، وبعد كده هنضغط على ويزدراو. بتفتح لك الصفحه اللي حضرتك شايفها دي. ده الرصيد اللي موجود عندي على الحساب، 35 دولار او 35 يو اس دي تي. بيقول لك الحد الادنى للسحب بيكون 12 يو اس دي تي. بعد كده بيقول لك هنا عامل المصادقه الثنائيه، ودي خطوه لازم تعملها، وغالبا هتعمل الخطوه دي بعد تسجيل الحساب مباشره. وهنضغط على سيت ناو، وهنا بتختار طريقه من الطريقتين دول، اما انك تنشئ باسورد للسحب او انك تستخدم تطبيق جوجل اثنتيكاتور، وده تطبيق هتقدر تثبته من خلال الموقع على الموبايل عندك. وهنا يا شباب انا هختار تطبيق المصادقه الثنائيه الخاص بجوجل. هضغط على سيت ناو، وبعد كده بتختار النسخه الخاصه بيك حسب الجهاز بتاعك. طبعا احنا هنحمل من جوجل بلاي، هنضغط على جوجل بلاي. ده هيكون شكل التطبيق. طبعا انا محمل التطبيق قبل كده يا شباب، فهرجع تاني وهضغط على نيكست. من هنا بيظهر لك الار كيو ده او الرمز، وهنا ممكن تنسخ الكود اللي حضرتك شايفه ده، او انك تمسح الرمز اللي موجود قدامك ده من خلال التطبيق اللي احنا حملناه حالا على الموبايل. فهندخل على التطبيق، وبعد كده هنفتح الكاميرا زي ما حضرتك شايف كده. تم مسح الرمز. بعد ما مسحت الرمز هضغط على نيكست، وهنا بيقول لك قم بتخزين مفاتيحك في مكان آمن. هنضغط على التالي، وهنا آخر خطوة بيقول لك هيوصلك كود على البريد الإلكتروني. هنضغط على أحصل على الكود. كده تم إرسال الكود. هنروح على البريد الإلكتروني يا شباب، وادي الرسالة زي ما حضراتكم شايفين. هنضغط على الرسالة نفتحها، هناخد الكود. بعد كده هنرجع على الموقع، هنضيف الكود في المكان ده وهنضغط على يتأكد. وهنا هيجي لك رمز مصادقة على جوجل. هنضيف رمز المصادقة وهنضغط على يتأكد.
تمام كده زي ما حضرتك شايف قال لك نجاح. كده نرجع تاني لعمليه السحب يا شباب، ونضغط على انسحب، وزي ما حضرتك شايف عامل المصادقه انتهى خلاص. كده يا شباب هنبدا عمليه السحب. طبعا يا شباب اول حاجه بنتاكد ان احنا على العمله اللي احنا عايزين نسحب عليها. هنا انا هسحب USDT، وتقدر تختارها او تختار اي عمله زي ما انت عايز. وبعد كده بتختار نوع الشبكه. انا هسحب على شبكة TRC20، برضو متاح عندك اكتر من شبكة تقدر تسحب عليها، دايما بستخدم TRC20. وهنا شباب هنضيف عنوان USDT الخاص بينا زي ما حضراتكم شايفين كده. وبعد كده بيقول لك الحد الادنى للسحب هيكون $12، يعني اقل مبلغ تقدر تسحبه هيكون $12. هنا هنكتب القيمة اللي هنسحبها. انا مش هسحب الرصيد كله، انا عندي $35، ولكن انا هسحب $30 وهخلي الباقي علشان نبدأ ندخل صفقة مع بعض في نهاية الفيديو. فعلشان كده خليك معايا لنهاية الفيديو علشان تشوف ازاي انا قدرت احصل على ال $35 دول بكل سهوله من الصفقات. انا هسحب $30 بس يا شباب زي ما اتفقنا. هنا بيقول لك عموله السحب هتكون $1، يعني اللي هيوصلك هيكون $29. هنضغط على withdraw. بعد كده بيقول لك هي دي تفاصيل عمليه السحب بتاعتك عشان تتاكد منها، وهنعلم على المربع ده علشان بعد كده ما تظهر لناش النافذه دي مره ثانيه ويبدا يسحب مباشره. هنضغط على confirm، وهنا بيقول لك ارسلنا لك رمز تحقيق من البريد الالكتروني. هنروح على البريد الالكتروني، ادي الرساله. هناخد الرمز ده يا شباب كده وهنروح على الموقع، هنضيف هنا رمز التحقيق. وبعد كده في مصادقه مع جوجل، هنفتح التطبيق هتلاقي فيه رمز مصادقه مع جوجل جايلك على التطبيق، بيكون اخر رمز موجود في نهايه القائمه اللي موجوده عندك كده يا شباب. انا اضفت رمز التحقيق الموجود على البريد الالكتروني ورمز المصادقه الموجود على التطبيق اللي حملناه على الموبايل، وهنضغط على يتاكد. تم بنجاح. كده يا شباب تمت عمليه السحب، ولكن هي في مرحله المعالجه، وبعد دقائق بالظبط هتكون العمليه تمت بنجاح ووصلت الى المحفظه. بعد حوالي 5 دقائق بالظبط يا شباب لو عملت ريفريش للصفحه هتلاقي العمليه اتحولت من قيد المعالجه الى مدفوع. هنعمل ريفريش مع بعض كده زي ما حضراتكم شايفين كده تم الدفع. لو رحنا على المحفظه بتاعتي طبعا ادي التاريخ 26/11/2024 الساعه 3:28 صباحا، ده كان وقت العمليه لما بداناها. هنروح على المحفظه بتاعتي كده يا شباب زي ما حضراتكم شايفين كده 26 نوفمبر 2024. زي ما حضراتكم شايفين كده ادي الرصيد وصل للمحفظه بعد بالظبط مرور 5 دقائق من عمليه السحب. ودي يا شباب العمليه من داخل موقع ترون سكان، الموقع اللي بنقدر نتحقق منه من عمليات السحب من اي موقع على الانترنت بالنسبه لعمله USDT او عمله الترون. زي ما حضراتكم شايفين كده 29 USDT تم وصولهم على العنوان الخاص بيا. ودلوقتي يا شباب بعد ما عملنا اثبات السحب واثبتنا صحه المنصه والمصداقيه، هنبدا مع بعض نتعرف على المنصه. في البدايه لو حضرتك من الوطن العربي وحابب انك تشتغل باللغه العربيه هنضغط على العلامه اللي حضرتك شايفها دي كده، وبعد كده بتختار اللغه العربيه من هنا او بتختار اي لغه حضرتك تقدر تستخدمها، وكده الموضوع اصبح سهل جدا. لو حضرتك حابب انك تتواصل مع الدعم لاي سبب من الاسباب بتضغط على الايقونه دي وبيتم التواصل معاهم. والدعم زي ما قلنا في بدايه الفيديو بيكون مستمر خلال ال 24 ساعه، وتقدر تتواصل مع شخص حقيقي بيرد عليك في نفس الوقت وبيحل لك كل مشاكلك. اولا عشان تبدا تشتري عملات رقميه بتضغط على شراء عملات سريعه من هنا مثلا، وبتبدا بقى تختار عمله الدفع والعمله اللي حضرتك هتتلقى بيها وبتبدا الشراء. الموضوع بسيط جدا يا شباب وسهل جدا زي ما حضراتكم شايفين المنصه باللغه العربيه. بعد كده لو ضغطنا على الاصول من هنا بتلاقي الاصول او الرصيد الموجود بتاعك. لو حبيت تعمل عمليه الايداع بنضغط على ايداع من هنا. اولا بنختار العمله من هنا يا شباب زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بتختار الشبكه اللي حضرتك بتستخدمها، وغالبا انا بستخدم شبكه ترون TRC20. ده العنوان اللي حضرتك هترسل عليه. بتاخد العنوان ده كوبي وبتروح على المحفظه بتاعتك وبتبدا تضيف العنوان وترسل عليه المبلغ اللي انت عايز تودعه، او انك تستخدم الباركود اللي حضرتك شايفه. ده بالنسبه لموضوع الايداع يا شباب، والرصيد بيوصلك على الموقع في خلال 5 دقائق بالظبط. لو وقفنا مره ثانيه على الاصول وضغطنا على شراء العملات، اولا بنيجي هنا يا شباب بنختار العمله اللي احنا هنرسل منها. طبعا كل العملات زي ما قلنا موجوده، يعني تقدر تستخدم اي عمله موجوده عندك على المنصه. بعد كده بتختار العمله اللي انت هتتلقى عليها، من الافضل تكون USDT. وزي ما حضرتك شايف كده مفيش اي خصومات بتتم من عمليه الايداع. هتضغط على الشراء باستخدام USDT وبتتم عمليه الشراء فورا. لو رجعنا للاصول مره ثانيه وضغطنا على ارسال يا شباب، من هنا تقدر ترسل عملات من حسابك الخاص الى مستخدم اخر ولكن داخل منصه BYDFi. فحضرتك هنا بتضيف اسم المستخدم او المستلم ومبلغ التحويل وبتضغط على ارسال بيوصل له فورا الرصيد. اما اخر حاجه هنا مكافآتي، لو ضغطنا عليها طبعا لو في اي مكافآت عندك او بونص بيكون موجود في المكان ده. لو وقفنا في المكان ده كده يا شباب هتلاقي خدمه VIP، وعندك هنا هديه، استخدم هديه العملات لتقربك من اصدقائك. هنا عندك اعلانات. لو ضغطنا على الاسواق من هنا
هنا حضرتك بتقدر تتعرف على أسواق العملات الرقمية والأسعار في الوقت الحالي زي ما حضرتك شايف كده. موضوع بسيط جدا يا شباب. بالنسبة لشراء العملات طبعا تعرفنا عليه في بداية الفيديو. هنا ممكن تشتري العملات بنقرة واحدة زي ما شفنا مع بعض في بداية الفيديو، وهنا ممكن B2B طرق متعددة. لو ضغطنا عليها بتظهر لك النافذة دي، ونصيحة اقرأ النافذة دي كويس قبل ما تبدأ أي معاملة. قم ببيع وشراء USDT باستخدام طريقة الدفع المفضلة لديك. يعني بيديك كل الحرية. المنصة فعلا يا شباب منصة ممتازة، كل حاجة متاحة ومسهلين الموضوع جدا جدا جدا. بالنسبة للتداول يا شباب، هنا في تداول فوري وفي تحويل تبادل العملات الرقمية المختلفة. لو وقفنا هنا على حاجة اسمها المشتقات، هنيجي هنا في حاجة اسمها التداول التجريبي، تحسين المهارات دون مخاطر. لو ضغطنا عليها من هنا انت ممكن تعمل عمليات تداول تجريبي من غير ما تدفع اي رسوم. بيكون يعني رصيد وهمي موجود على الحساب تقدر تستخدمه. زي ما انت شايف كده النافذة اللي ظهرت لك دي بيقول لك تداول بمبلغ 50,000 دولار امريكي في الاصول الافتراضية. لو ضغطت هنا مرحبا بك في تجربة التداول المحاكي كده اتفتح لك، وزي ما حضرتك شايف في 50,000 USDT متاح ان انت تتعامل بيهم في التداول التجريبي. يعني باختصار يا شباب المنصة بتدي لك فرصة التداول التجريبي ده علشان هي عايزاك مش في البداية تدخل صفقات وتخسر والكلام ده وتكون انت شخص جديد ومش فاهم، لا تقدر تتعلم من خلال التداول التجريبي وتقدر تفهم الموضوع اكتر قبل ما تدخل على تداول حقيقي مع المنصة. بالنسبة للشراكة يا شباب، لو وقفنا على شراكة هتلاقي هنا في طرق كتيرة جدا للربح من الموقع عن طريق الدعوات والإحالات. فتقدر تستخدم أي طريقة تناسبك للإحالات أو الدعوات، وتقدر تكسب منها عملات ثابتة باستمرار على الأشخاص اللي أنت بتدعوهم. طبعا أي حاجة من دول حضرتك هتدخل عليها وهتفهم بالظبط الموضوع. هنا في مركز المكافآت يا شباب بيقول لك أكمل المهام واحصل على مكافآت يومية. طبعا بنشوف المهام اللي مطلوبة مننا هنا إيه، وبتبدأ تكمل المهام بتاعتك وتكسب عملات رقمية يوميا من هذه المهام. لو دخلنا على روبوتات التداول يا شباب، هنا بيقول لك روبوتات التداول، تداول العملات الرقميه مثل المحترفين باستخدام ادوات BYDFI الاليه. استكشف وانسخ معلمات الاستراتيجيه الشائعه في اكثر البورصات سيوله. كده يا شباب نكون وصلنا لنهايه شرح النهارده، ولكن ده مش هيبقى نهايه شرح الموقع، لان احنا ان شاء الله في الفتره اللي جايه هنعمل فيديوهات كتيره عن طرق الربح من موقع BYDFI. فانتظروني، وما تنساش لو حضرتك لسه اول مره تشوف القناه تشرفنا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك كل الشروحات اللي جايه. شكرا لكم والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.